اما في واحد جنبي يا عم مهمش انا مش طايقه وامسكه اضربه دلوقتي، انتوا عايزين نعمل جنايه يا عم؟ انا اللي جنبي على قد الايد وامسكه اضربه يا صاحبي، انا امسكه اضربه واقل منه. اسمع مني بقى، اسمع مني اللي انا بقول لك عليه يا عم. واحد الله وخيب على اللي جنبي. ايه يا مالك؟ في ايه يا اخويا؟ بس بتكلم في تليفون يابا، سيبك بقى من التليفون ده. ثاني خليك مع خليك معايا بس اشوف بس المهمش اللي معايا، اشوف المهمش اللي معايا يا صاحبي. انت بتقول ايه يا صاحبي؟ عايز ابو كارلو مالك؟ ايه طيب؟ ايه اللي فيه؟ طب ايه ده شويه يا اخويا؟ بتعاني من حاجه؟ ايه ده شويه؟ بتعاني من حاجه؟ افهم بس يابا. ايه ده شويه؟ بتعاني من حاجه؟ انت بتعاني من حاجه؟ انا بعاني يا عم. سيبني اعاني في اللي انا فيه. امسكه اضربه، هو على قد الايد ومروان بابلو. يابا سيبك من التليفون انت. يا عم اهدى يا خليك معايا. عايز ايه؟ انت مالك يابا؟ انت تعبان ولا ايه؟ عايز ايه؟ انتوا ايه يابا؟ انت تعبان؟ عايز ايه؟ عايز ايه؟ فايقلك بس. انا بس انا فايقلك انا دلوقتي. انت عايز ايه؟ انت اللي عايز ايه؟ حد وجه لك كلام؟ صوتك عالي يا نجم اهدى شويه. حد وجه لك كلام؟ بيعمل ايه يا صاحبي؟ حد هنا من اوسنا؟ حد هنا من اوسنا؟ رد عليا، رد عليا. ايه من اوسنا؟ ما طلعش من اوسنا يا عم. مش بقول لك ما لو من اوسنا يا اسطى؟ بالله عليك، ما هو لو من اوسنا كان هيبقى فيه الرمى، هيبقى راجل كده في رده. يابا يا اسطى اللي انت بتقوله ده عيب. عشان بلاوين رد عليا سبولين يابا. مروان بابلو قد الايد يا جدعان. انت بقى على قد الايد، على قد الايد. اكسروا، انا بقول لك اكسروا. انا بقول لك ايه ده؟ ايه ده؟ استهدى بالله. اللقطات اللي واخدينها كلها طبيعي. انا مش عارف يا جدعان في ايه يا جدعان. انت طبيعي ولا قيصري؟ عشان بس ابقى فاهم. والله العظيم بتصور مقلب. استهدى بالله يا جدعان. ايه ده يا جدعان؟ ده اصلا انت عمال لك يا اسطى كده على جنب ما بيسمعش برضو. اما حاجه ما تبقاش زعلان اخواتك وبيهزروا معاك. مش كده يا جدعان؟ عندك اي مشكله؟ عندك اي مشكله؟ احنا نزيع. طب زيع يا اخويا. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. بسم الله ما شاء الله. صعبك ولا ايه؟ ثواني بس استاذ، بس ممكن بس ابص لي يا رب ابتسامه. طب ممكن صوره بس؟ معلش انا بس هنا بس بنقي يعني، معلش بس فرام اليد. انا هنا بس جاي بدور على عروسه. تمام بسم الله ما شاء الله. يعني احنا في جيم. لقيت احنا في جيم ولا ايه؟ ايوه تمام. بس اصل امي نفسها تفرح بيا من زمان يعني. ايوه تفرح بيك. لقيت حضرتك يعني لفت نظري كده. بسم الله ما شاء الله. يعني انا انت العروسه الفسفوري اللي انا بدور عليها طول حياتي. من وسط ممكن الفت لك نظرك اكتر واضربك عادي. ليه طيب كده؟ عادي ما عنديش مشكله. ماشي معلش اخر صوره بس كده من الجنب. معلش اللي ايه؟ هو انت عبيط؟ هو انت عبيط؟ لا انا بس باخد الصوره ديت اشوف حضرتك. يعني انت كده عبيط. لا انا هقول لك، انا بشوف حضرتك بس. انا مع حضرتك اهو بشوف حضرتك بس. مناسبه ليه؟ مناسبه ليه ولا لا؟ انا ايه يا استاذ؟ انا بكلمك مش مستاهله نوصل الموضوع معايا. اكتر ما تتكلمش معايا. مش مستاهله ان احنا نكبر الموضوع. انا بقول لك ما تتكلمش معايا. انا لقيت فتاه احلامي خلاص، فباخدك صوره بس على اوريك لامي. زي ما انت بس هتلفي لفه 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 كمان. بس استني الموبايل ده. استني بالله بس. الزباله اللي احنا فيه ده. استني بالله بس. هو انت في ايه بس؟ انا مش عارف انت بتكلمين. انا بصور الحيطه. انا باخد الحيطه من زاويه 80. انا عملت الموبايل. وانت حاطه نفسك بكل حاجه ليه؟ انا بصور الحته دلوقتي. انت حاطه نفسك بكل حاجه. الموبايل عشان وشك ما يوحش. ثواني بس انا بتكلم معاك. طب واحده واحده بس، واحده واحده. هي الحته دي بتاعتك انت؟ اشتريت الحته دي؟ انا بسالك سؤال. دي بتاعتك دي؟ انا بسالك سؤال بس. الحته دي بتاعتك؟ انا يا استاذه بصور الحته. ما صورتنيش انت. الزباله اللي احنا فيه ده. انا بكلمك بس. استهدي بالله، استهدي بالله. طب استهدي بالله، استهدي بالله، استهدي بالله. طب اقول لك على حاجه بس عشان الجيم. بس الجيم. استني بس، استني. استهدي بالله. بص هناك كده. بص هناك. بص هناك كده. بص هناك بس. اوريكي حاجه. اوريكي حاجه. طب اوريكي حاجه بس. والله اوريكي حاجه. بص هناك كده. بعمل فيكي مقلب والله. مش بصورك انا كل ده. بعمل فيكي مقلب. وعامه بص التليفون اهو. انا ما صورتكيش ولا صوره. انت بتهزر بقى. ما صورتكيش ولا صوره. ازاي يعني؟ ولا صوره وقعد على التليفون. كل ده هزار. هاتي بس الدمبل ده عشان حاسك في غل جواكي. لا بس مش حاجه والله. حقك عليا. معلش اسف. مقصود اجو شرف ليا انا اهزر معاك. عامه يعني انت زيه. انت فعلا كنت هضربك بيه بجد. ما انا عارف. ما انا عشان كده قلت لك في كاميرا عشان انا مش دماغك بقى. هو في ايه؟ في ايه؟ في حد؟ بس استاذنك بقى عشان الضحكه الجميله دي ممكن اللي انا ازيها الحلم. ازيها ولا ما ازيهاش؟ ازيها. هو انت عصبتني جدعانه منك انت. بصي انا كنت انا فعلا كنت عامل فيك حاجه. انا مش هطلع من هنا غير وانا موتاك. لا انا اسف خالص والله. ما اقصدش اي حاجه خالص. كل ده هزار مش اكتر. ممكن ازيع؟ ما صورتكيش خالص زي ما انا وريتك على التليفون. مفيش اي حاجه. كنت هكسر لك الايفون. براحتك برضو فداك. ممكن نقول زيع هنا؟ ماشي. ازيع؟